FM الكلمة ليك. الحكمة ورصان اللي مثلا موجودة مع الحكومة الفرنسية واللي قاعدة تاخذ في إجراءات جديدة فكرة عليها نادية. فوالا صباح خير مدام ميل، صباح خير سي راجي، صباح خير الناس كل مرة أخرى. دونك باش نبداو بالأخبار نتاع فرانسوا هولاند في محاولة تخبط كاريمون يتخبط معناتها فرانسوا هولاند à quelques mois des élections présidentielles. يحاول il essaye de sauver un peu la mise قبل ما يبدا الكامباني نتاعو bien sûr خاطر il a été beaucoup critiqué. اش يعمل؟ il a consacré 2 milliards d'euros للفرص العمل. دونك فرانسوا هولاند عمل جاي للشركات قال كل شركة اللي تتضمن entre 200 et 250 employés ويتوظف شبان وإلا عاطلين عن العمل pendant au moins 6 mois باش تكون مدعومة حكوميا، يعني الحكومة الفرنسية باش تدعم الشركات هذه. Donc cette annonce a été beaucoup critiquée par les Français. علاش؟ خاطر قالك هو il prévoit de créer 500 000 يعني d'entamer 500 000 formations. Or وراه 500,000 تدريب يعني formation لازم يكون فما 500,000 emploi هكا ولا ما normalement. Voilà, donc الخطة هذه ماهيش عند يعني عند الفرنسيس قالوا اللي هي معناتها ما تخمتش بالكدا. Ce n'est pas un plan réfléchi, ce n'est pas un plan rationnel. Donc يلزموا يعطي حاجات اللي on peut معناتها les réaliser et qui peuvent être faites au sein du gouvernement français. نتعداو للخبر الثاني اللي هو كومنتير. كومنتير باش يدعمها الشركات هذوما، باش يدعمهم باش يكون لهم شبان pour être recrutés في وسط الشركات هذيك. سي لو بلان الكل حسب ما تبعنا البارح. لو بلان الكل سيعملوا ماكرون وزير الاقتصاد الماليه، لو جون مينيستر اللي عمره 37 سنه واللي يعتبر امل اليسار الفرنساوي جديد اللي ما يحبش الديماغوجيه، ما يحبش الحكايه كلها. شنو هي؟ لي 2 مليار هذوما اقتصاد في الميزانيه نتاع الدوله الفرنسويه اللي هي ب 2000 مليار. داكور 2000 مليار باش ياخذوا منهم 2 مليار باش نقصوا المصاريف 2 مليار ادخار من القطاعات الاخرى. باش ياخذوا 500,000 عاطل على العمل خاصه من الشباب، لانهم الشباب هم اللي مضرورين من الشوماج هدايا، باش ياخذوهم باش يكونوهم في المؤسسات. يا مؤسسه ما عندك انت 250 زيد خذ لي زويز هذوما اون فورماسيون، والفورماسيون خالصه باش تعلمهم سرعه، على خاطر الاحصائيات الكل تدل وهذا شيء ينفعنا في برامجنا المستقبليه. الشومور اللي عنده ليسانس في الاداب العربيه يطلع للسماء ويهبط ما عندوش خدمه. يلزمك تعمل له فورماسيون، هذا ميساج لنا احنا، تعمل له فورماسيون تكنيك، تعمل له فورماسيون انفورماتيك باش يدخل سوق الشغل، باش يطلبوه في سوق الشغل. اذا العمليه هذه كلها باش تصفي حسب التنبؤات الى تشغيل 300,000 شاب. بالطبيعه من الناحيه السياسيه ما ثماش قطوس يصد ربي. احنا في فتره انتخابات العام الجاي، وقت اللي يدخلوا 300,000 شاب يخدموا في المؤسسات ولو لمده عام تنقص اعدادهم الشوماج، يهبط الشوماج. وهكاك فرانسوا هولاند ينجم يجي يقول نجم نترشح رئاسه الجمهوريه عام 17 في ماي 17 باش نقول راهو نسبة البطالة قلت في فرنسا. أمان في بلاد اللي فيها معناتها أبوبخي 10,6% دو شوماج اللي هي فرنسا، كونتر معناتها 9,8 كونتر 9,8 يعني بالنسبة للاتحاد الأوروبي، اي 4,2 في ألمانيا. يعني في بلاد فيها عدد شوماج كيما هكايا. شنو معناتها كيسكو تو بونس من الخطة هذه؟ الفكرة هذه نحب نقول باللي طبقت في تونس، طبقوها في شركات في تونس، أنهم جابوا دي ليسانسي في الماتيماتيك et les ont formés في l'informatique et tout, et il s'est avéré que l'expérience a été très réussie dans de grandes multinationales tunisiennes. On peut dire que François Hollande il a peut-être réagi également, ça a été réfléchi comme plan. Par rapport aux États-Unis d'Amérique, Obama في الوقت نتاعو خدم 14 مليون d'Américains, ce qui n'a jamais été réalisé auparavant. Donald Trump ce qui nous amène à Donald Trump, en tout cas parmi les réussites Obama, les 14 millions اللي دخلهم. Donc France c'est un facteur déterminant pour les élections. Cap FM الكلمة ليك.